تشوفون هالمنتج هاي الله يسلمكم، مكنسة كهربائية للفرش أو الزل، للفراش بشكل عام، خدات، بطانية، الفراش اللي ترقدون عليه. طبعا فائدته انه ينظف، يكنس، ويزيل الغبرة والعث والحشرات الموجودة الداخل اللي ما تبين بالعين المجردة. مو بشرط الفراش، بعد الكراسي، كراسي الموتر، كراسي القعدات، المجالس، المكاتب، أي شيء تستخدمه في قماش أو قطن بشكل عام. فكرته جدا بسيطة وسهلة. عندك واير التشغيل توصل بالكهرباء، طوله تقريبا 3 ل 4 ل 5 متر، وايد طويل، فيمديك يعني تحطه بالكهرباء وتستخدمه وانت مرتاح، مو بانه يضيق عليك المكان وتحتاج انك تحطه في كهرباء وايد قريبة، لا امورك طيبة. طبعا فيها أشعة فوق البنفسجية تزيل الغبرة، العث، تشفط وتعقم بنفس الوقت من خلال الأشعة فوق البنفسجية. بس مجرد ضغطة شغل معاكم بهالطريقة بس. تبارك الرحمن، مثل ما تسمعون قوة الشفطة شلون توصل ل 13,000 باسكال. فبس يا طويل العمر، انت كل اللي عليك توصل هالمكنسة او المعقم، الجهاز المتعدد الاستخدام في الكهرباء، ضغط الزر تشغله، ضغط الزر تسكره. هاي الجزء السفلي طبعا عندك التواير هاي بحيث انك تحركه على اي زل، اي فراش عندك، اسره اللي تبيه. هاي طبعا هني الفتحات اللي تطلع الهواء والتعقيم والتنظيف. وعندك الفلتر يمديك تطلعه بهالطريقة بكل سهولة. حلو، تاخذه تغسله تنظفه تعقمه تحطه بالشمس ترده مكانه مرة ثانية. شوف بكل سهولة بهالطريقة. ردينا الفلتر مكانه، نرد المكنسة الوضع الطبيعي وتكمل تنظيف. طبعا من خلال الحرارة والأشعة فوق البنفسجية تنظف وتعقم وتسوي كل شيء تبيه. كالعادة في موقعنا، موقع سيركت ستور، نحط لك الصور بحيث تعرف شلون ممكن تستخدمها، أو يعني نتيح لك خيارات أكثر للاستخدام مناسبة. بعد إذا عندك يهال تبي تحافظ عليهم من البكتيريا والسوالف هذه، تشوف شلون تنظف بهالطريقة. مثل ما قلنا توصل 13,000 باسكال. أمورك طيبة إن شاء الله. طرش الفيديو حق الآباء الأمهات، أعرف يحبون هالسوالف. وأنت بعد خذ المنتج حق الوالد الوالدة، راوهم الفيديو، تشوفون الفيديو والمنتج بيفتلون عليه صراحة وبيدعون لك. متوفر عندنا في موقع سيركت ستور قسم أدوات المنزل.